يشهد علي ربي انه احترق قلبي، ويا هو القرآن يا يوسف، ما بكيت بيوم على حد بكد هاي اللحظة. ابو والله اخاف يا الله، والله العظيم اخاف الله يشوفني اختبار بي يا ابو يا رب. والقرآن انام واقعد، والقرآن كنت التزم بصلاتي، تا بس يقول لي ادعي من الله انه الله ما يشوفني اختبار بعبد. اقول له ربي عبد ما اريد اشوف اختبار بي، من كل عقلي، يعني من كل عقلي اني متعلقه بي، اني مو بس متعلقه بي، متملكته، اني انسانه متملكه. ايه يلا بس جيبوا لي فهمه، جيبوا لي فهمه، جيبوا لي خليه لين وياي مشاعره متبلده. بسبب منو؟ بسبب ذيك ما تخاف الله من عافته. ليش يا ولي هيك تسوين بي؟ والله دا يحرق بقلبي.